السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. اليوم غادي نبدا صداع الزنقة تسمع حتى لهنايا. خديت هاد العطريه هادي، انا خديت البزار الابيض، كاينه عندي العطريه غير هادي كنشكروها ليا ديال بيم. خديت سكنجبير، gingembre، خديت هذا كمون هنايا، وخديت هنا التحميره، وهنا خديت البزار الابيض، البزار الكحل راه باقي عندي. وغادي نعمر هذه ديال ولو الصغار، انا مولفه هادو كبار، غادي نعمرهم بالعطريه. هادو كنبقى déjà راه كنت كنعمر، ها هما تفكرت قلت غنعمر معاكم هادو. كيهزوش بزاف. غادي نعمرو كلشي. كيخدم الواحد راه ضروري من هكذا، ما يوسخ يمسح ضروري. شوفوا هاد الساشيات راه هازين 100 غرام، اذا هادو راه ما كيهزوش بزاف. فيهم 3 بالمستويات، فيهم هذا، فيهم كيتسدو. نكملو. كاين اللي جرب هاد العطريه ديال بيم وقال لك راه زوينة عجباتو، حتى انا غادي نجربها دابا ومن بعد نرد عليكم الخبر. اكيد كلشي شكروها ليا، غادي تكون زوينة. من الريحة ديالها راه باينة، كيف ما كنحل كتطلع الريحة زوينة. عفوا ديال الكمون طلعت الريحة ديالو. فيها 3 ديال المستويات، ها فيها شوية، فيها تخوي بزاف، فيها 3 ديال المستويات اللي كاينه فيهم. ما كيهزوش هما بزاف ولكن كافيين، كلشي كيكون عندك مجموع. هذا سكنجبير، gingembre، واش سديتها مزيان يمشي تكب ليا ولا مسدودة مزيان. هادي déjà كنعمرهم، درت فيها شوية ديال الحلبة. ونردها حتى هي لبلاصتها. صافي مزيانه فيها كلشي. هنايا بغيت نشارك معكم واحد الشوربة ولا واحد الحسوه ديال الشوفان flocons d'avoine. انا كنقطعها هنايا، غادي نخليها في البلاصة تاعها. سهلة راهي صحية. نخليها شي شوية بما يطيب الماء وعاد نخويها في الجميلة. هو الماء درتو هنايا في الجميلة، ها هي غيطيب الماء غادي نديرها طيب. هنايا بغيت نشارك معكم واحد الشوربة ولا واحد الحسوه ديال الشوفان flocons d'avoine. انا كنقطعها هنايا، غادي نخليها في البلاصة تاعها. سهلة راهي صحية. نخليها شي شوية بما يطيب الماء وعاد نخويها في الجميلة. هو الماء درتو هنايا في الجميلة، ها هي غيطيب الماء غادي نديرها طيب. وهنايا هي طابت الحليب دغيا، نزيد ليها غير الحليب. غادي تغلى عاوتاني، زدت ليها الحليب صافي وغادي نطفي ليها دغيا، هي كطيب كتجي مزيانه. وهذا راه التمر جديد سبحان الله، شوف فاش كيكون احمر بحال هكذا احمر، وإلا طاب كيولي كحل هكذا. خديتو شريتو سبحان الله، تمر على مزويناتو وبيو ديال البلاد. هذا التمر هذا ابلوح كيقولوا لي ابلوح، باقي هنايا شوية غادي يطيب. وهذا راه طايب، راه شفتوا هذا اللي كله كيبان لكم كحل راه طايب ولا تمر. كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساونيش ب les likes والتعليقات الزوينة. لا قوة الله اكبر. وهنا هي الحسوه طابت. انا غندوقها وغنرد عليكم الخبر، واخا ما غنبانش لكم، انا دايرة غير التليفون في ال trépied. بسم الله. مع التمر، ناخذ التمر. زوينة وصحية مع هاد الخميرات هادو، واخا كيبانو صغيورين راه بنان. كنتمنى تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر، وما تنساونيش بالتعليقات وال partage بين الاهل والاصدقاء والاحباب باش نتحفز نبقى ندير لكم فيديوهات جداد ان شاء الله. وبالصحه والراحة، غير جربوها. انا كنشارك معكم داكشي اللي كنطيب في داري وفي كوزينتي، وكل واحد راه خير في دارو. هذه اكله راه مزيانه، كلشي كيعرفها.